أهلا في أرماندينيو. هيدا الفيديو بس عن القواس. بم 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 بم. اعملوا subscribe لما يفوتكم أي جديد. يلا. لا هون أجمل، مبين التنتين. في نوعين لنشوف النتيجة. النوع الأول العادي، بتقوس بتصيب، تشوف محل الضربة على الورقة. وقف وقف شوي. النوع الثاني مثل البينت بول، بتقوس بتصيب، بيفقع لون محل الضربة. يلا خلص روح. هلا حتشوفوا اللون الأخضر والبرتقالي بنص الورقة، هيدي علامة الضربات. هيك 1 3 4 غلط، يا لطيف كله غلط. يلا خلص روح بلش. فيديو جاي حيكون عن هيدي، تما يفوتكن كبسوا كبسة ال subscribe، ما تنسونا بال comment وال like. بنشوفكن.